بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم نهنأ بهذا المناسبة هذا الشهر الكريم رمضان ونقوله رمضان الكريم لجميع الموريتانيين نهنأكم بهذا الشهر المبارك اللي انزل الله في القرآن اللي هو شهر البركة وشهر الخير وشهر رمضان لله بداية الخير غير استمرارة الخير وخير اللي يتحل فيه النبي صلى الله عليه وسلم ومتحه اللي ينحيوا به هذا رمضان ونبركوه به عندي قصيدة هون في متح رسول الله قصائد في متح رسول الله صلى الله عليه وسلم سعد الزمان بنوره الوهاجي قمر النبوة أحمد الديباجي أملو المكارم أن تحل بأبروجين فوقات ثرية قمة الأبراجي في النفع أسرع من سحاب منطر نوابل متهاطن ثجاجي بدر بدأ بين الأنام كأنه ملك يتوج رأسه بالتاجي قسما لرب العرشي شرف عبده في ليلة الإسراء والمعراجي والنبياء سعدت بنور صلاتها خلف النبي لأبلاجي الفراجي من بعدها صعد النبي برافرافين في بحر نور عالية لأمواجي عندي هنا بيات قطمشيتم زيارة لرسول الله صلى الله عليه وسلم مع أحد الأخوة إذا ما أتيت لقبر الرسول فبلغه مني سلاما يا طول وخبره أني أريد الغنى وعزا ونصرا وزين القبول وإني ضعيف ولا حول لي وإني فقير وإني عجول وإني من الله أبغي المنى وإني إلى الله أبغي الوصول وعند رملي الله في متح رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه القصيدة اللي همزية له نحكيها لكم يا أرحم الرحماء عم نداك ما في الكون حتى استبشر البعداء قسما لذاتك رحمة إبدية وبنور وجهك قامت لأشياء ما أنت إلا نعمة فياضة في بحرها تتراحم الرحماء يا رحمة الدارين يا غوث الوراء فبجاهكم تتوسل الوجهاء يا من يجاب بما يحب إجابة تقضى بها الحاجغايات والحوجاء وذ جئت جاء الخير وانقشع الظلام وزالت اللواء والضراء يا أحمد الثقلين والحرمين والعالمين حمدك في الزمان لواء أنت الصفاء طبيعة وطهارة روحا وذاتا ما سواك صفاء أنت البهاء وأنت بدر كامل أنت الجمال وما سواك بهاء وأنت السناء وأنت نور باهر أنت السراج وما سواك ضياء نور أنت الشفاء لكل قلب يشتكي أنت الدواء وما سواك شفاء نور من النور المقدس بارقا في رفرافي لأنوار منه ضياء نور حباه الله كل فضيلة أزل ومنه تحلت الفضلاء هذا عبيد الله يرجو جاهكم فأغيث في ذاك الأم والآباء يشكو إليك وخانه التقدير والتدبير والإسراع والإبطاء وقفت به الأسباب وقفت عاجز في ذلة سكنت لها الأعضاء إني ضعيف ضايع متضاضع وأحق من يحتاجك الضعفاء فأغيث فأنت لأهل مكة رحمة يا أهل مكة أنتم الطلقاء ابن من ابناء الكريمة زينب رحم بها تتقرب القراباء وفرع تسلسل من ذؤابة جعفر الطيار ذاك وزوجه أسماء من آل هاشمة من علي المرتضى درر النمتها بنتك الزهراء فهموا إليك وسيلتي ووجاهتي لأنال ما أرجوه كيف يشاء وأنال من حلل السعادة حلة شرف به تتفاضل النبهاء أيا مصطفى في عالم الخلق والأمر ويا صفوة الأكوان يا زينة الدهر لك الفتح والنصر العزيز مبجلا من الله عند الله بالرفع لذكر وحسك ما للمجد غير مشارك ونلت علوم الغيب بالشرح للصدر وفي قاب قوسين أودنا مقامكم كمال وفخر إنه غاية الفخر ألا يا رسول الله لي حوائج وقد ذقت فيها ما أمر من الصبر فقم لي بنصر وافتخار ورفعة بنيل الذي قد رمت في كل ما يجري عليك صلاة الله ثم سلامه تدوم على الأحباب من آلك الغري وفي متح الرسول من صلى الله عليه وسلم ألا يا رسول الله يا أكرم الوراء ويا من له الجاه العظيم المفضل تزورك أهل الأرض في كل لحظة ولولاك ما كان العذاب يؤجل فنورك ستر للأنام ومأمن ووجهك جاه للمراد يحصل ألست الذي في المولد الفرد أشرقت بك الأرض نوراً ساطعاً يتهلل ألست لدين الله يا خير مرسل بدلت من الجهد الذي ليس يبذل ألست الذي للكفر قوط جمعه وحطمت أصناماً لهم تتزلزل ألست الذي قد أرسل الله رحمة وكم رحمة من جود كفك تنزل وأرحم من أم وأرأف من أب وأكرم من بحر ووجهك أجمل من البدر في ليل التمام وفي العلا من الخلق طرًا أنت أعلى وأكمل وأفضل من كل النبيين مطلقًا وأنت من الأملاك والجن أفضل حنانيك هذا زائر متودد يرجي قضاء الحاج من حيث يأمل الشعر دار مع الزمان يعاني يشكو من الأحوال والأوزان هو مثل مقياس الحرارة عندنا فبه تقاس محبة الأوطان بلدي الجميل به نشأت مدللًا بين الربوع أضم بالأحضان فأرى به وجه الأمومة فأرى به وجه الأمومة قائلا لهذي عليك ورقتي وحناني وطني أَإِنُّ إِذَا تَإِنُّوا وَفَرْحَتِي لَكَ إِنْ سَعِدْتَ وَلَوْ لِبِضْعِ ذَوَانِ وَالدَّهْرُ وَفَرْفِيهِ تَقَلُّ وَتَبَدُّلُ سُنَنُ الْحَيَاةِ وَحِكْمَةُ الْأَكْوَانِ كمسافر في الجو أول مرة يدعوه بصدق الخائث المتفان ويصفق الركاب عند نزولهم ويغردون بحكمة القبطان يا رب سلم أرضنا وبلادنا وابسط علينا رحمة الرحمن موريتاني أنت حبيبتي وصديقتي ورفيقتي وسلامتي وكياني لو بعتما ملكة يميني لم أجد شعبا كأنت بسائر البلدان أحببت فيك شهامة عربية وأصالة بدوية الوجدان أحببت فيك سخاء شعب سيد يعطي ولا يخشى من الخذلان أحببت فيك صفاء أهلك إنهم بيض الوجوه ورحمة الله ثان أحببت فيك العلم كم من عالم في الشرق ساد به على الأقران أرض الحدود ومهبط الخيرات والبركات والإيمان والإحسان أحيوا بها الدين الحنيفة وشيدوا بيت العلا بالعلم والقرآن موريتاني أنت لنا جميعا جنة مخضرة الأشجار والأغصان فالترفع علم البلاد مقدسا فوق الرؤوس بقوة الإيمان وابنوا لنا وطن الأحبة وازرعوا بين القلوب محبة الإخوان والمشاركة موليفة قصيدة أخرى في ذكر الوطن وفيه متح النبي صلى الله عليه وسلم هذه قصيدة في ذكر الوطن تغني بمجاد فجر جديد هادئ في سيره ما أجمل الفجر الجميل الهادي في ليلة الأعياد جاء وحينا تبدو عليه حلاوة الأعياد فرح تتيه به الفتاة بزيها يا فرحتي بالعيد حين تنادي شنقط يا مهد العلوم وفخرها ومقاصد الأدباء والروادي ذي كل ركن من بلادك مركز للعلم والأبحاث والأورادي ليست بالصحراء بقعة ناظر إلا وقد عاشت بها أجدادي فكأنهم في عزمهم مع صخرها أخواني مشتركان في الميلاد في حضن هذه الأرض لا قود فأها وحنين شوق رائع لإنشادي حفروا بماء عيونهم آبارها ماءا زلالا مشربا للصادي عاشوا بها حسن الحياة بحرها وبقرها لسلامة الأجسادي لم يعرفوا الأمراض في أرجائها تخلوا من الأمراض والعوادي تركوا بهذه الأرض ذاكرة لهم محفورة في موصولة العراق والأمجادي وكنوز علم أشرقت بكتابة يفنى الزمان وعمرها متمادي ومعارك مشهودة ضربوا بها مثلا من الشجعان والأسياد آثارهم مثل الجبال فشاهدوا قمم الجبال وقمة الأجوادي رمضان كريم وظهرني عن هذا الرمضان اللي أحد يوحل فيه في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وفعل الخير وعنه رمضان ميمون ومبارك وفيه ليلة كألف شهر وينطلب دائما الله ما بلغنا رمضان الحمد لله اللي حضرنا رمضان والله يبركوا علينا وعليكم وعلي المسلمين تمنى لكم عن نعيد عليكم وعلينا ياسر من السنوات في ازدهار وإمن وعافية وليجمع المسلمين والمسلمين اشتركوا في القناة